Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La deuxième partie du cours d'équilibre d'un corps solide semi à trois forces. Donc, la première partie, les conditions d'équilibre d'un corps solide semi à trois forces, où je fais les deux méthodes analytiques et géométriques. Donc, il y a un rappel de la méthode analytique, de l'application, de l'activité d'IEN. Donc, on va l'activité. Sur un plan de bois horizontal, on met un morceau de bois S de masse M égale 400 g et on applique sur lui une force T par un dynamomètre parallèle au plan de bois, de sorte que le morceau S reste en équilibre. Donc, nous allons la partie de bois, le dynamomètre. Donc, on a le dynamomètre pour savoir l'intensité de la force de traction de le dynamomètre qui est تساوي 3 نيوتن. عاد خديت ام كتساوي 400 غرام، يعني باش ندير بي كتساوي ام فوا جي. دونك premièrement هاد لو كور soumis à trois forces. La première force est la force appliquée par le dynamomètre. La deuxième force c'est le poids. C'est bon. La troisième force c'est la réaction du plan. Donc à partir des deux caractéristiques ديال les deux forces, les caractéristiques ديال les deux forces, اشنو غنعرفوا les caractéristiques de la troisième force. C'est bon. Donc là on va dire la méthode analytique. Donc la méthode analytique très simple. كنمشي كناخذ واحد le point. Donc عندي اول حاجه كندير كنتكروم la condition d'équilibre. كنقول لهم بلي le morceau S est en équilibre. يعني راه la somme des forces شحال كتساوي 0. حنا راه كنجرب تي bien sûr oui, ولكن راه هذا le morceau كيبقى en équilibre, يعني ما كيتحركش. دونك اشنو كندير دابا؟ كندير لا projection de la relation vectorielle dans le repère R O I G. دونك كندير الاسقاط ديال هاد لا relation على اش؟ على repère R O I G. دونك سيتاجير غادي ناخذ كل لا فورس فهاد لي 3 فورس. premièrement غير باش نعرفوا R راه ما كايناش، R اعتبروها ما كايناش طبقا لان هي علاش كنقلبوا عندنا دو انفورماسيون اللي هي T و P. Donc هنا كندير لا بروجيكسيون ديال تي على لاكس او اكس ولا بروجيكسيون على لاكس او واي. سي بون. ولا بروجيكسيون ديال بي على لاكس او اكس ولا بروجيكسيون على لاكس او واي. دونك هنا اشنو كندير؟ كناخذ هاد لا ريلاسيون ديالي وكنرضى بي اكس بلس ار اكس بلس تي اكس كتساوي 0، بي اي بلس ار اي بلس تي اي كتساوي 0. دونك ما درتش والو، خديت غير هاد لا ريلاسيون وانا ندير لها الفوق لا بروجيكسيون على او اكس ولا بروجيكسيون على او Y. دونك كنكتب لانتونسيتي دو فورس ديالي وكنزيدها لتحت اكس Y طبقا باش نقول لها سويفون او اكس ولا سويفون او Y. دونك كيفاش كندير حتى وكنحدد بي اكس؟ دونك غادي نجي لهنا البي في الشكل عندي، واش بي غادي مع او اكس؟ لا ما غاديش مع او اكس. دونك في هذه الحاله بي اكس كتساوي 0 طبقا. دونك بي واش غادي مع او Y؟ وي عنده نفس الاتجاه، ولكن او Y vers le haut الفوق و P vers le bas لتحت. دونك هنا غادي ندير موان، علاش؟ لان لو سونس اوبوزي. دونك هنا موان بي Y هي موان بي. ار اكس كنخليها كما هي. علاش كنخلي ار اكس كما هي؟ كنخلي ار اكس كما هي حيتاش انا ما عارفاش طبقا. انا هنا من بعد مثلتها ولكن انا ما عارفاش هي، علاش كنقلب. بالنسبه لار Y حتى هي كنخليها كما هي حيتاش انا كنقلب على ار اكس و ار Y. دابا غادي نمشي لتي اكس. تي واش غادي مع او اكس؟ هي في لا ميم دايريكسيون ولكن لو سونس اوبوزي. دونك هنا خصني ندير موان تي، خصني نزيد لو موان. تي Y واش تي غادي مع او Y؟ ما غاداش مع او Y. دونك كندير 0. صافون كنعوض تي Y ب0 تساوي 0 تساوي 0. دونك من هاد لا غولاسيون شنو ار اكس؟ هي تي اللي هي 3 نيوتن، وشنو ار Y؟ هي بي اللي هي 4 نيوتن. دونك كنمثل ار اكس، هاني مثلت هنا وكنمثل هنا ار Y بحيث انني كنخدم بواحد ليشيل كونفونابل. يعني عندي 3 نيوتن، انا خصني ندير 3 سنتيمتر وهنا 4 سنتيمتر. غنرسم ار. دونك الا خدمت بار يمكن لي نلقى هاد لا ريلاسيون. ار هي راسين دو ار اكس او كاري بلس ار Y او كاري اللي هي 5 نيوتن. دونك انا خصني نلقى شحال 5 سنتيمتر. هاد لونغل في غير باش نديرو تسكير ديال لي زاكسيون ميكانيك هو لونغل دو فروتمون.
في هو l'angle de frottement. هو l'angle ما بين اش ديما ما بين R et la normale. La normale هي العمودية على السطح و R. C'est bon? Donc اشني Rx؟ Rx هي RT, c'est la composante tangentielle. واشني Ry؟ c'est Rn, la composante normale. Donc هنا R واش غادي ندير لو بوين دابليكاسيون هنا؟ بيان سور لا. طابقين علاش؟ لأن لو بوين دابليكاسيون ديال R ستكون هنا في هاد لا سيرفاس دو كونتاكت. دونك هنا فين خص تكون عندي R, لو بوين دابليكاسيون دو R. دونك حنا شنو كنعرفوا؟ لي كونديسيون ديكيليبر خص هاد لي 3 lignes d'action ديال لي 3 فورس خصهم يكونوا كونكورونت، يعني خصهم يتلاقاو ليا في اون سول بوين. دونك تي الى خدينا لا لين داكسيون ديالها غيكون هو هذا، لا لين داكسيون دو ار هو هذا، دونك غيتلاقاو في هذا البوين هادي. دونك اوتوماتيكمون خص ار حتى هي دوز من لهنا ضروري. طابخين كونديسيون نيسيسير باش تكون عندنا شنو؟ باش يكونوا لي 3 لين داكسيون كونكورونت. طابقين اشنو كنعنيو كونكورونت؟ يعني كيتلاقاو ليا في نقطه وحده. دونك انا اشنو عندي ار اكس. طابقين دونك هنا غتعطيني بوين دابليكاسيون هي هاد لو بوين هادي. ار اكس هي ار تي سي لا كومبوزونت طونجونسيال، ار اي سي ار ان لا كومبوزونت نورمال. دابا شنو غنديرو؟ غادي نجيو لواحد لو طابلو غادي نحاولوا نملؤوا هاد الجدول هذا باش ناخذوا منه دي زانفورماسيون ونعرفوا شنو واقع. دونك انا اول حاجه عندي شنو؟ عندي جوج ديال لي كا. برومييرمون فاش يكون عندي هاد لو كور اون ايكيليبر، دوزيامون فاش يكون اور ايكيليبر. فاش نقول اور ايكيليبر يعني كيكون اون موفمون. سامون دونك فاش كنهضروا على اور ايكيليبر غيكون عندي لو موفمون. دونك هنا تي فاش غادي تكون 0.5 نيوتن، يعني جريت ب 0.5 ما غيتحركش. ابري غنزيد نجرب واحد شويه، دونك غتطلع تي بيان سور الواحد ما غيتحركش، 2 ما غيتحركش حتى كنوصل ل 3. ابري لورسكون ديباس 3 نيوتن اشنو كيوقع؟ كيعطيني اور ايكيليبر. اشنو كيعني باور ايكيليبر؟ غيعطيني لو موفمون دو كور اس، دونك غيتحرك ليا اس. سامون دونك هنا من خلال لي ريلاسيون اللي لقينا ار اكس ايكال ار تي ايكال تي. دونك ار اكس ولا ار تي عندها علاقه باش بالتي. اشنو هي بعدا ار اكس؟ ها هي ار اكس هي ار تي. وشنو هي ار تي؟ هي لا فورس دو فروتمون. دونك هاد لو كور هذا غنجي انا في ليطا ديكيليبر هنا. فاش انا كنجرب باغ اكزومبل ب 0.5 او لا ب 1 نيوتن، اشنو كدير ار اكس؟ شنو هو لو رول ديالها؟ شنو هو الدور؟ ال ريزيست تي، ال ريزيست لو موفمون، ما كتخليهش يمشي مع التي، كتجرو باش يبقى في الوسط. سامون داكشي علاش ار اكس ولا ار تي ديبون لاش للتي. بطبيعه الحال فاش كنهضروا هنا في لو كا ديكيليبر هنا اشنو غيوقع؟ ار اكس غتوصل ل 3 نيوتن. طابقين تي وصلت 3 نيوتن اون ايكيليبر، يعني حتى ار اكس حتى هي كتجر باش ب 3 نيوتن باش يبقى هذا لو سيستيم في الوسط اون ايكيليبر. فاش غديباسي ليا 3 نيوتن غتولي 3.1 ولا 3.5 ولا 4. بيان سور غتولي تي كبر من ار اكس، لان ار اكس لو ماكسيموم ديالها هو 3. هي هاد لا فالور. شكون اللي تيقول لي هاد الهضره هادي؟ بما ان هنا اشنو عندي اور ايكيليبر، عندي لو موفمون، يعني هاد لو كور غيمشي مع التي، غيمشي هنا في اليسار. يعني علاش؟ حينتاش بيان سور راه تي ولات كبر من ار اكس، داكشي علاش هو غيتبع تي، لان لانتونسيتي ديال تي غتولي كبر من لانتونسيتي دو ار اكس. دونك لا فالور ماكسيمال دو ار اكس هي 3 نيوتن. بالنسبه لار ان راه كتساوي بي اللي هي 4 نيوتن، ما كديباسيهاش كاع. طابقين يعني احنا حيدنا علينا ار تي و ار ان دي كومبوزونت طونجونسيال اي نورمال دو ار. دابا غادي نمشيو لار. الا بغيت ار سي راسين ار اكس او كاري بلس ار اي او كاري. الا بغيتو ديروا هاد لا ريلاسيون تخدموا بها تشوفوا غير كالكولاتريس واش طابطين اموركم ولا لا. دونك هادو هما لي فالور اللي غادي تلقاو. دونك الا بغينا لونغل في، دونك غادي نجي لهنا. اشنو لونغل في؟ سي لونغل دو فروتمون. قلنا هو لونغل ما بين لا نورمال و ار. دونك الا جيت لهنا جبت ار ان، ار اي هي ار ان، ار اكس هي ار تي، وهنا عندي ار. دونك بيان سور هنا الا درت لا ترانسلاسيون دو ار تي غتعطيني واحد تريونغل ريكتانغل. طابقين دونك تريونغل ريكتانغل غادي نخدم
باش ما بغيتي تخدم تخدم طافقين غير انا اختاريت نخدم بالطونجونت دونك شنو هو الطونجونت سي لو كوتي اوبوزي اللي هو ار تي divisé par le côté adjacent donc rt sur rn bien sûr tangente ولا الكوسينوس ولا سينوس الا كنا خدامين في واحد تريونغل تناخذوا دي فالور بوزيتيف rn ولا rt كلهم كيكونوا بوزيتيف دونك هنا شنو بغينا حنا بغينا في دونك الا بغيت في اشنو كندير كناخذ طونجونت كنتيها للجهه الاخرى صافي واش كتولي طونجونت موان 1 طافقين كناخذ طونجونت تنتيها للجهه الاخرى كتولي طونجونت موان 1 دو ار تي سور ار ان بغيتي طونجونت موان 1 غتاخذ كالكولاتريس غتكليكي على شيفت طونجونت شيفت طونجونت غتعطيك طونجونت موان 1 غتفتح اقواس عاد كتب ار تي على ار ان ار تي في كل كا عندي هنا 0.5 وانا عندي 4 دونك 4 كتبقى تابسه ولكن هذه كتبقى كتزاد صافون دونك داكشي علاش اشنو كنشوفوا لونغل اشنو كيوقع لونغل كيبقى كيتزاد حتى لنا ابري فاش كيولي عندي لو سيستيم اور ايكيليبر لونغل فيه اشنو كيوقع ليه كيبقى كونستانت صافون دونك هنا غادي نمشيو ناخذ واحد لا سيمولاسيون باش نشوفوا لا كيسيون ديالنا قالك ديتيرميني تي ام لانتونسيتي دو فورس ماكسيمال à laquelle le corps reste en équilibre في 0 l'angle de frottement statique est qu'à 0 تساوي tangente في 0 le coefficient de frottement statique auquel le corps se déséquilibre دونك هنا كثروا عليا شويه وزربوا علينا غادي نرجعوا لهنا دونك هنا اشنو كنعني بلونغل دو فروتمون ستاتيك هو زاويه الاحتكاك الساكن هيا في ستاتيك يعني ساكن يعني ما باقيش كيتزاد دونك بيان سور غتكون هي هاد لا فالور كنشوفوا هنا لونغل في اشنو كيوقع كيتزاد هذا هو لونغل دو فروتمون كيتزاد واحد الوقيته كيوصل لواحد لا فالور ماكسيمال ابري لورسكون ديباس سيت فالور اشنو كنلقاو لو كور سو ديزيكيليبر يعني ما كيبقاش اون ايكيليبر كيولي اون موفمون دونك هاد لا فالور هادي هي اكبر قيمه c'est bon c'est la valeur maximale dans laquelle le système reste en équilibre هي اللي كنسميوها l'angle de frottement statique غادي نمشيو للتي تي ماكسيمال à laquelle le système reste en équilibre هي 3 دونك كتبقى تي كتزاد فاش كتوصل ل 3 بيان سور غاديباسي 3 غيولي عندي لو كور اون اور équilibre دونك هنا غادي نشوفوا هاد لا سيمولاسيون دونك كنشوفوا تي augmente t égale 1 2 jusqu'à 3 newton le système reste en équilibre donc Tm c'est 3 newton S en équilibre donc T inférieur ou égal Tm فاش غتكون T supérieur strictement à Tm يعني T égale 3,1 3,5 jusqu'à 4 S bien sûr en mouvement donc T supérieur à Tm donc Tm c'est l'intensité de force maximale à laquelle le corps reste en équilibre qui est égale 3 newton c'est bon donc d'abord غادي نشوفوا la relation ما بين T وما بين RT bien sûr Rn قلنا غتبقى كونستانت Rn هي 4 نيوتن ديما كتبقى 4 نيوتن غنرجع شويه لو طابلو ديالنا قبل ما نوريهم دونك هنا شنو عندي Rn ديما 4 نيوتن عندي RT كتزاد عندي في كتزاد و T حتى هي كتزاد دونك هادشي اللي غادي نشوفوا في هاد لا سيمولاسيون RT كتزاد معاياش مع T صافي وحتى في هي كتزاد دونك R اشنو كيوقع لها كتميل باش ما R قربات ل RT باش ما كيكونوا عندي دي فروتمون مهمين كيكونوا عندي واحد لي فروتمون اللي هما كبار بطبيعه الحال علاش لان RT هي اللي كنسموها لا فورس دو فروتمون Rn toujours reste constante اشنو كيوقع ل R كتبعد لهذا الشيء علاش لان RT هي اللي كتكبر دونك RT كتكبر في كتكبر و T كتكبر لو سيستيم ريست اون ايكيليبر طابقين فاش غيولي عندي واحد لو سيستيم اور ايكيليبر سيتادير اون موفمون ديك الساعه كتولي T كتكبر ولكن RT كتبقى كونستانت و في كتبقى كونستانت وحتى R حتى هي كتبقى كونستانت دونك شكون اللي كيتغير في هادشي كامل هو R هو اللي كيدير لينا هاد المشكل علاش في حتى هي كتكبر دونك الا شفتي معايا غادي نعاود هاد السيمولاسيون دونك اشنو كيوقع لR دونك كتبعد من Rn وكتقرب لRT وفي كتكبر RT حتى هي كتكبر كلشي شكون السبب فيه هي هاد لا فورس دو تراكسيون هي هاد قوه الجر
دونك فاش غتوصل ليا ار تي لا فالور ماكسيمال ديالها في حتى هي كتوصل لا فالور ماكسيمال ديالها. هذيك في ما باقاش كنسميوها في كنسميوها في زيرو اللي كنسميوها لونغل دو فروتمون ستاتيك. هي هذه اللي عندي دابا، يعني اكبر قيمه كتوصل ليها في dans laquelle le système reste en équilibre. C'est bon? Donc le concept de frottement هادشي اللي شفناه غادي نحاولوا نعطيوه بعجاله. Le corps reste en équilibre malgré l'augmentation de la force T appliquée par le dynamomètre si T inférieur à Tm. Donc هذاك لو سيستيم كيبقى عندي اون ايكيليبر، واخا انا كنزيد كنجر هو كيبقى اون ايكيليبر. علاش؟ شنو هو السبب؟ السبب بيان سور هي لا فورس دو فروتمون. بطبيعه الحال الا كانت T inférieur à Tm grâce à l'existence de frottement. يعني السبب هما دوك الاحتكاكات dû à rigidité de la surface de contact et leur nature. يعني السبب هو ديك الخشونه ديال السطح. La force R joue deux effets. Donc عندها جوج ديال التأثيرات. Résistance du poids P de corps, c'est-à-dire résistance d'approfondir grâce aux composantes normales Rn. Donc Rn هي هذه اللي هي Ry. اشنو كدير P؟ كتجر لتحت، Ry كتدفع الفوق. دونك Ry ولا Rn ريزيست P، تقاوم P، ما كتخليش داك لو كور ينغرز في الجسم، يدخل في السطح. دونك كتدفعو الفوق. عندنا la deuxième composante résistance aux tensions T de dynamomètre, c'est-à-dire résistance de mouvement grâce aux composantes tangentielles qui est appelée force de frottement كنرمزو ليها ب F. دونك هاد Rx هي RT هي راه كتبنا هنا. اشنو هو هي اللي كنسميوها فورس دو فروتمون، هي السبب في لي فروتمون. تي كتجر لهنا وهي كتخليها اون ايكيليبر. علاش؟ انا كتجر فاش في لو سونس انفيرس. دونك ار عندها دو كومبوزونت ار تي اي ار ان. ار ان كتخلي الجسم انه ما يدخلش في السطح، يعني كتدفعو للفوق، و ار اكس ما كتخليش انه يتحرك، كتردو اللور. دونك اشنو كدير؟ ال ريزيست لو موفمون. Donc, هادو هما les résultats finaux اللي لقيناهم. La force de traction maximale dans laquelle le corps reste en équilibre Tm c'est 3 نيوتن، راه باينه من هنا. في 0 le coefficient de frottement statique هو هذا 36.86 degrés. Le coefficient statique de frottement ملي غنجيبو كنعرفو بلي راه ك كيساوي طونجونت في، هادي لا غولاسيون ديالو. دونك الا بغينا لو coefficient de frottement statique تنديرو ك 0 كيساوي طونجونت في 0، لقيناه 0,75. On élimine le dynamomètre et on incline progressivement le plan de bois au niveau horizontal jusqu'à ce que le corps S soit déséquilibre. À l'angle alpha M, trouver la relation entre alpha et phi, déterminer la valeur de alpha M que concluez-vous. Donc, هنا شنو غادي نديرو؟ بغينا نقلبو على لو كويفيسيون دو فروتمون ستاتيك هذا. باردون هو هذا، وملي غادي نجيبوه من لونغل دو فروتمون ستاتيك. دونك اول حاجه خصنا نديرو، خصنا نمشيو نقلبو على لونغل دو فروتمون ستاتيك. دونك هنا غادي نشوفوا واحد لا ميثود براتيك اللي يمكن ليا انا منها نعرف لونغل دو فروتمون ستاتيك تجريبيا. دونك اشنو كندير؟ كنحيد لو دينامومتر، كنخلي هاد لو كور بحال هكا، تناخد واحد لو بلون انكليني، لو ميم بلون اللي كنا خدامين عليه قبيله، غير هو كنميلوه. C'est bon, on incline notre plan. Donc, on va utiliser le système. Donc, le système, étudier sur le solide S, le bilan des forces, c'est P, le poids, R, la réaction du plan. Donc, on dit deux forces, le poids, la réaction du plan. Donc, l'équilibre d'un corps solide soumis à deux forces. Bien sûr, les deux forces, la même direction, deux sens inverses, la même intensité. Donc, la même direction, il y a. دونك انا خصت نرد البال لواحد المساله. ار ملي غنجيبها كنجيبها من لا ديريكسيون دو بي، توجور بي فير لو با، ديما بي عندي فير لو با، ولا ديريكسيون دو بي سي لا فيرتيكال، ايوا هذا هو الراسي. دونك بيان سور حتى ار حتى هي غادي تكون في لا فيرتيكال. طافقين؟ غير لو بوين دابليكاسيون دو ار ما غيكونش هنا، لان انا نغطيها بي، غيكون هنا هنا هو لو بوين دابليكاسيون دو ار. دونك هاني مثلت ار ومثلت بي. Bien sûr, تجبر ليا بلي راه R incliné par rapport لهاد لو بلان، يعني عندها دو كومبوزونس RT ها هي وعندها RN. اشنو هو لونغل في؟ هو لونغل ما بين RN وما بين R. سي بون.
دابا شنو غنديرو؟ غنزيدو نميلو هاد لو بلون بحيث اننا غتكون عندي الفا وهنا غتولي عندي الفا ماكسيمال. اشنو كيعني بالفا ماكسيمال؟ غنبقى نزيد واحد الوقيته هذا غيولي اور ايكيليبر، يعني غيتحرك غينزل لتحت. صافون ديك الساعه اشنو كتكون عندي في كتولي هي في زيرو، لان اشنو هي في زيرو؟ شنو لونغل دو فروتمون ستاتيك؟ هي لا فالور ماكسيمال دو في dans laquelle le système reste en équilibre. Donc l'angle de frottement statique هنا غيولي هنا ما تبقاش عندي فيه، غتولي في زيرو، لان اشنو هي في زيرو؟ هي اكبر قيمه كتاخدها في، بحيث اشنو كيكون عندي لو سيستيم اون موفمون، ما غيبقاش عندي اون ايكيليبر. دونك هنا كان عندي اون ايكيليبر، بقيت كنميل واحد الوقيته غتحرك هذه فيغ لو با. فاش غتحرك الفا غتولي هي الفا ام. غتلبان معايا انا ار هي لو بوين دابليكاسيون ديالها، بي عندهم لي ميم ديريكسيون. دونك هنا بيان سور ار تي كبرات، شا لي فروتمون كيتزادوا. علاش؟ لان هادي كتنزل، دونك بيان سور لي فروتمون كيتزادوا. ار ان راه كيبقى هو. دونك هنا شنو غيبقى؟ لو سيستيم غينزل فيغ لو با. دابا غادي نشوفوا لا ميثود كيفاش كنديروا نحددوا في زيرو. دونك بيان سور عندي هنا ار Rn في زيرو اي ار تي. عقل يعني هادشي راه باين. شفنا لي كومبوزونط ديالها، بغينا نحددو حنا شنو بغينا نحددو في زيرو. كنعرف بلي هاد لونغل راه هي الفا ام. اشنو هي الفا ام؟ سي لا فالور ماكسيمال دو الفا دون لاكيل لو سيستيم ريست اون ايكيليبر. دونك كناخد لا ديريكسيون دو ار اللي هي هادي، وكناخد لا نورمال اللي هي هادي. صافون لا نورمال لاش هاد لا سيرفاس بيان سور. دونك هنا غادي نخدم علاش على دي تريونغل. دونك هنا عندي في زيرو، دونك حتى هنا غيكون هو في زيرو. دونك هاد الزاويتين بجوج متقابلتين بالراس. صافون دونك هنا عندي في زيرو غنسمي هذا بيتا، انا سميتو بيتا. دونك غادي نخدم برومييرمون فهاد لي دو زونغل. دونك اشنو كيبان ليا؟ في زيرو بلس بيتا هي اش؟ هي 90 دوغري. علاش؟ عندنا واحد الزاويه قائمه في زيرو بلس بيتا غتعطيني 90 درجه. علاش؟ لان هذه نورمال على سيرفاس. دونك هنا راه غتكون عندي 90 دوغري باينه. دابا غادي نمشيو لا دوزيام فورس. بيان سور حتى هنا كتبان لي بلي راه هاد لا دروات هادي مالا بيربونديكولار علاش؟ على هاد لا سيرفاس. دونك اشنو كنعرف بلي مجموع زوايا المثلث هو 180 درجه 180 دوغري. دونك غنحيدو منها 90 درجه اللي هي هادي. اش غتبقى؟ بيتا بلس الفا ام، هاد الجوج كيساوي ليا شحال؟ 90 درجه. الفا ام بلس بيتا 90 درجه. دونك انا شنو كيبان ليا؟ كيبان ليا بلي راه الفا ام لونغل ماكسيمال دانكلينيزون دو بلون كيساوي ليا في زيرو لونغل دو فروتمون ستاتيك. الفا ام كيساوي في زيرو. طبقا دونك يكفي انني نعرف في زيرو مناش من الفا ام. دونك كنمشي كناخد هاد لونغل هذا وكنعرف شحال هي في زيرو. دونك سي لونغل دو فروتمون ستاتيك. دونك هادي هي لا ميثود pour déterminer l'angle de frottement statique pratiquement. On appelle l'angle de frottement statique phi 0 la valeur limite dans l'angle de frottement phi qui détruit l'équilibre du corps et elle représente une grandeur caractéristique de la nature de contact entre deux corps particulières. Donc هنا phi 0 اشنا هي la valeur limite يعني هي la valeur maximale ديال l'angle de frottement à laquelle le système se déséquilibre. يعني ما كيبقاش عندي l'équilibre qui détruit l'équilibre يعني كيبقاش عندي داك l'équilibre كيولي en mouvement. Donc on définit le coefficient de frottement statique K0 par la relation suivante. K0 c'est tangente phi 0 c'est RT sur N. Cette grandeur est liée à la nature des deux corps contactés et n'est pas liée à leur surface. يعني واخا يكون عندي واحد دو كور اون كونتاكت كيتعلق باش بديك لا ريغوريزيتي ديالهم، يعني واش عندي واحد السطح ليس ولا ريغورو خشن او لا املس، ما عندوش علاقه بديك لا سيرفاس واش عندي واحد لا سيرفاس كبيره ولا سيرفاس صغيره. دونك حتى لهنا غادي نكونوا سالينا
الدرس ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. شكرا على حسن المتابعة.